بونجور لي في ومرحبا بكم في فيديو جديد مع لاله مريم. اليوم شهيت ريحه رمضان، حبيت ندير معكم شوربه بيضاء بالفيرميسال، وراح ندير معكم ثاني اذا حب ربي لفائف البيضنجال باللحم المفروم وصلصه الطماطم. درت ثاني هكا دي سالاد ودي سالي، راح نحطهم في دي فيديو وحدهم. باه لا فيديو هذه ما تجيش طويله بزاف، بصح الاكيد راح نشاركهم معكم. كما تشوفوا عندي شويه لحم وشويه دجاج حسب الرغبه. عندك اللحم برك ديري لحم، عندك دجاج ديري دجاج، انت واش حبيتي. بما اننا اللحم تاعي شويه فيه شحمه فما حبيتش ندير السمن، وفضلت اني ندير 2 مغارف ولا 3 تاع زيت. عندي البصله، الثوم. بالنسبه للتوابل عندي شويه كزبر 4 مغرف صغيره، نفس الشيء بالنسبه للكركم، شويه فلفل الكحل، اللي عنده فلفل ابيض من المستحسن، الملح، البصله، عندنا الفيرميسال، البيضه والقارص باه نديروا العقده من بعد. بزاف اللي يقولوا الحاجه البيضاء اللي هنا في القسنطينه اون برانسيپ ما نديرولهاش الثوم، مي انا صراحه الثوم نديرو في كلش. هذه نخليها الطبق الاخر. ما نقدرش نتصور روحي نطيب بلا ثوم، دونك اللي حبت تحط، اللي حبت ما تحطش حسب الرغبه. ونحط 2 مغارف تاعي تاع الزيت، ونحط المجموعه تاعي تاع التوابل. اهم حاجه في اي طبق ديريه انك تقلي مليح. دونك انا هادوك نقص في النار ونخلي البرمه تاعي تتقلى. على قد ما تتقلى مليح على قد ما الطبق تاعكم يجي مليح. تتقلى البرمه تاعي نرجع لكم بعد ما تقلات الشوربه تاعنا ومرقتها. نحيت الدجاج حطيته اكوطي وخليت اللحم يكمل طيابو. دوك نجيو للبيضنجال. نجيب حبات تاع بيضنجال يكونوا بالشكل هذا طوال، تقصهم طوليا. من الاحسن كي تقصيهم بموس تاع منشار. وترشي عليهم شويه ملح وتقليهم. لو طوني البيضنجال تاعنا قاعد يتقلى، نداوي لا فيوند هاشي تاعي. نحط لا فيوند هاشي، نحط شويه ثوم. البصله تاني ما نحطهاش، وكل نحط شويه برك. شويه معدنوس، مغرف صغيره تاع زبده، شويه ملح وشويه فلفل الكحل، وما ننساش لا شابيو. ولا تقدري تحطي ثاني الروز، ولا انتي وقتها ما تداوي لا فيونداشي تاعك تقدري ثاني تحطي لها شويه تاع عظمه ولا انتي واش تحبي. دوك نكعبرها اصابع ونقليها. بعد ما نقليها الزيت اللي قليت فيه بعد الفيونداشي هذه في نفس المقله هكاك بلا ما تغسليها، نروحو نكعبرو فيه نروحو نقليو فيه الطماطم باه تتشرب من النكهه هذيك تاع لا فيونداشي كي قليناها. ندير اصابع صغار بالشكل هذا ونقليهم. بعد ما تقلات لي لا فيونداشي تاعي درك نحيها في الزيت هذا. بعد تقلات فيه دوك ندير البصله نبدا بها هي تاع ندبلها، وبعد نحط الطماطم. هذا
ندبل البصله تاعي شويه. بعد ما دبلت لي البصله تاعي دوك نحط الطماطم ومعاها الثوم. الثوم علاه ما حطيتوش مع البصله فيس كيتحرك ويطلق لي المروره. بسم الله. نحط الملح والفلفل الكحل وشويه سكر باه نكاسي الحموضه. لكن حسيتي الطماطم تاعك شهبه تقدري تزيدي لها طوماط كونسونطري باش تزيد لك اللون الاحمر الباهي. اللي يحبوا الراندي يقدروا يحطوا الزعتر ثاني. شويه حنا في قسمتنا لا غالب صافينا على الملح والفلفل الكحل با بلوس، ما ناكسبتيوش لي زيبيس بزاف. لو طون لي لا صوص طوماط تاعي قاعده طيب، دوك انا نجيب لي طرونش هادو تاع البيدنجال ونلهوسهم هكا. حاولوا الجهه الضيقه هي اللي تكون من داخل. نكمل الكميه اللي عندي كامله. بعد ما وجدت لاصوص طوماط تاعي دوك نجيب هادو تاع البيدنجال نحطهم. تقدري من فوق تحطي البيشاميل، تقدري تحطي فروماج غابي، كما تقدري تخليهم هكا سامبل. حاولي المكان اللي تغلقيه يكون هو اللي من تحت. بالشكل هذا. ودرك نحطها في الفرن. قبل ما نطفي بحوالي 5 دقائق نضيف الفيرميسيل ونحرك مليح باه ما تلصقليش. اكيد المرقه كنت صفيتها كما راكم تشوفوا، حاجه بيضاء ما لازمش تحط كاك، لازم تتصفى. بعد ما طفيت على الشوربه تاعي دوك ندير لها العقده. نهز شويه من المرق اللي عندي، نحط اصفر تاع بيضه ونحط عصير الليمون. نحرك مليح كما راكم تشوفوا اللون راح يتبدل ويولي في الابيض. ودوك نحل هنا. دوك نشوفوا اطباقنا عفوا في شكلها النهائي. وهذا هو الشكل النهائي للاطباق اللي كنا درناهم مع بعضنا. هذه الشوربه بيضاء، هذا الباذنجان المحشي، هادو لي سالي، السلطه والفلفل. بالنسبه للوصفات اللي ماهيش في الفيديو هذا راح تلقاو الرابط تاعها في صندوق الوصف.